يعني جا لنا شحال هو وجدنا في العرض وكان عرض مفيد ولكن باقي بدون شك راه كاين تساؤلات عند الاخوان. اذا كان شي اسئله يعني ممكن نقدم لها السي محمد والدكتوره صدقي اللي هي رئيسه المركز التحقق الدولي للجهه الشرقيه. اذا كان شي اسئله في المحاور اللي بناولها السي محمد العراس أو في محاور أخرى متعلقة بالتبرع السلام عليكم. تفضلوا أستاذ. نبداو كنشكر الأخ اللي دار مجهود زعما فورماسيون ماشي طبيب زعما مجهود كبير داروا زعما يشكروا عليه لأن هذا الدومين سي ان دومين بيغمون ميديكال وداروا مجهود كبير باش يوجدوا ودوز مرة شي معلومات مهمة جدا جدا وشي معلومات ماشي غلط ليش شويه ناقصين وصافي سي نورمال لان حتى انا كنمشي للدومين ديالي كنا نحاول نمرر شي حاجه غادي نديرو شويه ناقص ولكن الحمد لله تبارك الله وجد شي معلومات مهمين. بالنسبه للتبرع بالدم الا بغينا نهضروا على التبرع بالدم بالنسبه للقانون المغربي لان دابا فرنسا كتقول دو 18 à 70 سي نورمال لان لا فرنسا ديال لو ديبيستاج ديال كيقلبوا على الامراض ديال القلب وكيقلبوا على يعني ان الانسان كيتبع على صحته مزيان وكلشي يعني انه الا جا واحد 65 ولا جا 68 متبع مع طبيب القلب الطبيب اللي غادي يخليه يتبرع بالدم غادي يقول ليه راني عند الطبيب الفلاني ولا دار لي وهذا وقال لي القلب ديالي. بينما حنا في المغرب مع الاسف الشديد الاكثريه ديال الناس اللي كبار عندنا في العمر ما عندهمش حتى الامكانيات باش انهم يتبعوا عند اطباء ديال القلب الاختصاصات كلهم. يعني حنا باش ما نضروهمش في المغرب كنحاولوا اننا نهبطوا السن ديال التبرع بالدم ودرناها حتى 60 عام لواحد اللي عمره ما تبرع بالدم وحتى 65 عام اللي موافق يتبرع بالدم. يعني انا مثلا يجي عندي مريض يجي عندي متبرع يقدر 65 عام ما نعرفش بان عنده شي مرض ديال القلب نقدر لان ما عندوش هو دوسيه عند الطبيب ديال القلب وانا ما نقدرش كنقدر نسولوه ولكن الاسئله تقدر ما تفيدش خص فحص طبي. يعني هذا هو حاجه اخرى طرقتي لها كان عندي الوقت ما حيتش شي حوايج خصني الا بغيتو نعطيكم شي معلومات اخرى صافي. كاين بالنسبه للدم ملي كيتبرع الانسان بالدم يتبرع بالدم كامل فيه كل شيء. بالنسبه للمركز ديال تحقق الدم كنحاولوا نستخرجوا منه مستخلصات الدم الحمر الكريات الحمر الكروبي روج ومستخلص ديال الصفائح ومستخلص ديال البلازما. يمكن الاخ ما تطرقليش ولكن البلازما مهم البلازما لانه فيه بزاف د المواد اللي عاوتاني كنستخلصوهم من البلازما اما كنستعملوه كعلاج البلازما هذاك الكيس ديال البلازما يا اما كنعطيوهم لي لابوغاتوار دو فراكسيونمون دو بيوتكنولوجي ديال لا فرنسا كنتعاملوا مع حنايا كنعطيوهم هذاك البلازما كنصدروه ليهم وكيرجعوا لينا خارجين منه شي مواد اللي يصلحوا للعلاج كيوليو دواء بحال البيمين بحال فاكتور 8 و 9 اللي كنعالجوا به لي زيموفيل هذا لي زيموفيل غادي نبداو القضيه ديال لي زيموفيل بحال لي زيمينوغلوبولين يعني واحد المواد اللي كتصلح للعلاج ديال الامراض اخرين. بالنسبه لي زيموفيل شنو المشكله ديالهم؟ هي هما اناس اللي كيورثوا هذاك المرض عن طريق الام ماشي عن طريق الاب لان الام اللي كتكون حامله المرض وملي كيتزادوا هما معرضين للنزيف كيفما كان الحال معرضين للنزيف. وكما قالها مزيان كاين فيه انواع كاين ليموفيليك مينور يعني ما كيتشكلش خطوره على الصحه ديالو على انه يسيل بالدم ويموت وكاين ليموفيلي موديري على حسب لو دوزاج ديال حيت ليموفيلي الا ما قلتهاش لكم نقولوا من دابا هو نقص ديال واحد العامل ديال التجلط عامل اللي كيجمع الدم اللي مهم بالنسبه للدم ديالنا باش يتكبد اللي كنقولوا بالدارجه باش يتخطر هذا يا اما فاكتور 8 كنقولوا ليموفيلي ناقص او لا فاكتور 9 كنقولوا ليموفيلي بي. يعني ماشي مشكل ديال لي بلاكيس المشكل ديال النقص ديال واحد العامل وهذا العامل حيت ما عندهمش خصنا حنا نعطيو هذاك العامل. هذا مرض وراثي كاين ليموفيلي مينور كاين موديري مثلا فاكتور كيكون اكثر من 1% وكاين ليموفيلي ماجور كيكون لو فاكتور اقل من 1%. يعني اذا كان ماجور زعما صعيب بزاف
يعني ملي كيتزاد هو في الهيموفيلي يقدر يخدموا ليه هو اللي يسيل ما يوقفش الدم، يقدر يعمل لا طاحي يدير لك اغلبيه ديال لي زيموراجي كيجيو في لي زارتيكولاسيون بزاف الركبه وكلشي، ومن كثر ما كيجيو هذوك لي زيموراجي اللي ما داوش مزيان ما كانش فاكتور قريب كيكون واحد اعوجاج ديفورماسيون ديال دوك لي زارتيكولاسيون، وكيضطر مسكين يقدر يكون هيموراجي سيريبرال ديجيستيف يعني في الراس ولا في يعني هذا اللي مفيد. يعني كاين عندنا واحد الماده مهمه من هذاك الدم اللي كتبان في الاساس مثل البلازما اللي كتصلح العلاج ديال دونك قال على هذا. وكاين عاوتاني بوكو دوني لو سون قالها زعما كاين بزاف ديال الامراض اللي كتحتاج سميتو لو سون، ديما امراض ديما دي زاكسيدون هما احنا في المغرب ما شاء الله كنضربوا الارقام ديال شي حاجه حرب الطرمات بزاف ديال الانسان يكون غادي ما هذا حتى كيجي يسين بارتو وكيقول لك يرجعوا خصنا لو سون، يعني اون با ما غاديش نتسناو حنا يجيو متبرعين يتبرعوا باش نوجدوا باش نعطيو، يعني خصو يكون عندنا بنك ديال الدم الحمد لله في وجدها الحمد لله الحاجه زعما هذه المساله كاينه. كاين حب الطرقات كاين لي زاكسيدون، كاينه مرا غادا تخدم عليها ما بها حتى كتبقى تنزل واحد النزيف اللي كيستهلك لينا. عندي حاله غير مؤخرا استهلكت في ليله وحده 90 كيس ما بين بلازما ولي بلاكيت 90 بينما ملي حسبنا الايام كلها راه الحمد لله تنقذات، نحسب الايام كلها لقينا شي 300 بوش غير هي بوحدها 333 ولا 32. المهم الحمد لله راه تنقذات عاشت المجرى لها والحمد لله فينالمون. يعني كاينه مرات تقدر تدخل حتى تولي محتاجه للدم، حتى حنا خدامين معاها مشينا جبنا لي بلاكيت من كثر ما استهلكاتهم جبناهم في واحد 2 ليالات من فاس. يعني كاين مشكل ديال خص الدم ديما يكون موجود. انا بالنسبه لي اللهم يكون عندي لي بلاكيت ويضيعوا ولا يجي شي حاله مستعجله وسميتو ما يكونوش لان العمر ديالهم غير 5 ايام كما قال مزيان الاخ العباس. حاجه اخرى وكاينين السرطانات هذا ما كنتناقشوش فيها لان كاع ديك السرطانات اللي عندنا في وجدها كيحتاجوا في مرحله ما من مراحل المرض الى حقن الدم، يا اما انه السرطان بنفسه كيدير فقر الدم لانه كيستهلك هذاك كما قال هذاك لي تيومور هذاك كتستهلك كتكون عامره كتكون كلها بعد فاسكولاريزي كيكون فيها لي فيسو كتستهلك الدم وكيدير فقر الدم نفسه، واما انه نتيجه للعلاج الكيميائي هذاك العلاج الكيميائي اللي هو ما كيفهمش هو ديتروي لي سيلول مي ماشي غير الخلايا السرطانيه هو ما عندوش توجه هكا يعني يقدر يهلك حتى الخلايا الطبيعيه. اذا من جراء هذا العلاج الكيميائي كيكون الانسان محتاج لحقن الدم. السرطانات اون جينيرال كلهم كيحتاجوا خصوصا مستخلصات الكريات الحمر، ولكن سرطان الدم بالضبط سرطان الدم يحتاجوا الى سميتو مستخلصات الكريات الحمر والى الصفائح بزاف لدرجه ان كيكون عندنا سرطان ديال الدم ناعس في السبيطار خاصنا نوفروا على الاقل 15 حتى 30 متبرع يوميا ديال الصفائح في حاله وحده. يعني كاينين امراض الدم كنقول من بين الامراض اللي كتستهلك بزاف الدم، وكاين انواع كثيره من امراض الدم طرق لنا اخطرها اللي هي المسمين وقسمها مزيان. كاينه الحاده وكاينه المزمنه. الحاده هي اخطر انواع السرطانات لان كما قال هو هي الحاده. علاش كتكون حاده؟ لان كما قال كيوقف سي لاغي دو لا ماتوراسيون، يعني الخليه ما كتكملش الطريق ديالها حتى تولي خليه نافعه ناضجه، كتوقف واحد المرحله وفي الموقفات هذيك المرحله كتكون الخطوره ديال هذاك السرطان. وملي كتوقف في المرحله ديال عدم النضج كتخلق كيكونوا خلايا لا زعما لا تفيد وكتنتشر وما كيكونش عندنا الخلايا الطبيعيه اللي هي الكرات الحمر والكرات البيض والصفائح وينتج على اذا فقر الدم لان الحمر ما كاينينش، النزيف لان لي بلاكيت ما كاينينش، وتعفنات لا فيبر لان ما كاينش الكرات البيضاء اللي كيدافعوا على الجسم. هذه وكاينين امراض اخرين اللي كتحتاج الدم بصفه دائمه كامراض فقر الدم الوراثي اللي كيورثوها الاطفال
مثلا الثلاسيميا اللي كتسمعوا بها، وكاين عاوتاني الفقر الدم المنجلي اللي فيها واحد كيفاش غادي نسميها باللغه العربيه، انه الكرات الحمراء ما كيكونوش طبيعيين. مثلا الفقر الدم المنجلي بحال المنجل وما كتقدرش تفوت في الشرايين. اذا الطيحان اش كيدير؟ ملي كيشوف شي حاجه ماشي طبيعيه كيبدا يحطمها. ممكن تسمى كيتحطموا هذوك الكريات الحمر اللي على شكل منجل، كيكون عنده فقر الدم. هادو شنو الحل ديالهم؟ خصك ديما تحق لهم الدم طول حياتهم ملي كيتزادوا حتى كيموتوا، الا كان عندهم واحد الحظ انهم يديروا زرع النخاع حتى هو ممكن اننا نديروه. اذا هما اطفال من الزياده ديالهم ساكن كل شهر كيجيو للمستشفى باش يتحقنوا بهذه الماده الحيويه اللي ما كتجي غير من المتبرعين، سميتها مستخلص الكريات الحمر. مع يعني كاينين بحال هكا. وكاينين في امراض الدم النيت كاينين الليمفوم، راه قالها كاينين الليمفوم هما سرطانات الغدد الليمفاويه. هادو كيحتاجوا اكثر لا شيميوثيرابي، ولكن يقدر مره يحتاجوا لحقن الدم. وكاين امراض لان يمكن الموضوع ديالنا هنايا هو امراض الدم اليوم، ياك هذا هو الموضوع. كاين امراض بسيطه ديال الدم عاوتاني، مثلا كاينين فقر الدم اللي ناتج عن نقص الحديد مثلا. الاكثريه ديال فقر الدم ديالنا عندنا حنايا خصوصا عند النساء، لا معليش، الاكثريه ديال فقر الدم اللي كيكون بزاف عندنا حنايا في المغرب هو نقص ماده الحديد. لانه واخا هكاك حنا في المغرب باقي ما كنعرفوش ناكلوا مزيان، كناكلوا نابورت كوا، كناكلوا اي حاجه، ما كنهتموش بلا كاليتي. يعني مثلا ما كنديروش واحد الجدول ديال الاكل كنقولوا هذا فيه الحديد خصنا ناكلوا منه هذا. اذا كيكون بزاف الاكثريه فقر الدم اللي عند نقص الحديد. الحديد كاين بزاف، كاين في اي حاجه خضراء بعدا بحال الزبينه، بحال الخبيز، بحال الحروش. فيه اللي كياكلوا خضره. مثلا الحر كتقول نتوما الفلفل كنديروا حنايا هذاك الفلفل مزيان يدار سلطه خضر ما يتقرعش. المشكل في جلاله هو هذاك باش لا فيكساسيون ديال لا هذاك دكتوره نشوفوا كاين الناس عندنا يعني كيبغيو يتبرعوا لدرجه انهم تيجيو بعض المرات هنا وتقول لهم ودي سمحوا لينا، وهذا يعني تيبقى فيهم الحال. انا نشوف من الاحسن ربما واحد الاقتراح منا الا وافقتوا لنا عليه، بما انكم نتوما المسؤولين في المركز الجهوي، نبقاو نطلبوا لهم هاد ليموغلوبين غليكي، نطلبوا لنا يكون شرط. يعني دابا الطبيب ديالو ديما كل شهر يطلبها يكون شهر كيعرف ما كاينش سويفي، ما كاينش لو سويفي في المغرب. هذا هو لو مالور. قلت انا الا ممكن لا عندنا هاد الناس حنا حيت كنحترموا المتبرعات غادي نبقاو نطلبوا منهم هاد الشهاده. علاش؟ لانه كاين دي فوا راه هو واخا تقول لك انا كناخذ الكينه ديالي كندير ريجيم، تقول لها واش عندك منتظم، تقول تقدر تكذب. راه دي فوا راه الناس مشاكل خطيره تيكذبوا غير باش يتبرع، وهذا ضد كيولي ضرر على نفسه تماما. واحد النهار هذا حكى لكم وحده كنا دوزناها في سونتر باقي نعقل، قلت لها واش عندك واش كتبع على شي مرض؟ قالت لي فيا القلب. ومني صرحات لي شنو داير مرض القلب، قلت لها ممنوع منع كليه تبرعي. دازوا الشهور مشينا باقي نعقل شي بلاصه في لازاري، واحد البلاصه باش نديرو فيها التبرع، وجاتت وفاتت. لا ما عقلتش فين نعقل انايا؟ تعرف شحال ديال البشر كيدوز. كنهضر معاها مشينا ديال الاسره ديال دار الشباب الى لونطون كندوز مع جماعه لا كي دايره لاباس واش كتبع على شي مرض؟ قلت لها نهائيا حرام. انا صرت مزيانه ما عندي حتى شي حاجه. المهم قلت لها صافي دوز لاتونسيون مزيان كلشي مزيان، حتى باغي بيان بورطونط ماشي باينه فيها شي مالادي ولا سيانوزي ولا والو نهائيا. دوزتها حتى فاتت وتبرعت وجات قالت لي شتي وجا والله قلت لك انا كتبع على القلب والله ما دوزي. وانا جبتها قلت انا وياها لا جلست شوف اختي انا الا قلت لك على شي حاجه راه مصلحتك عندنا اهم من مصلحه المرض اللي كتسنى هذيك، لان انت راه مسؤوليه ديالكنا. الا خبيتي راه ما دريتيش نيش انايا، دريتي راسك اولا. انا القلب ديالك بقيت كنشرح على القلب ديالك كيخدم، القلب ديالك سيتي اون بومب ديال لو سون. لا كان ناقص في العمل ديالو، وزدنا حنا نقصنا عليه لو سون اللي غادي يبومبي ديفيسيلمون باش يوصلوا للاعضاء. راه دريتي راسك لا ما دريتيش انايا. ملي شرحت لها بقات قالت لي سمحي لي، قلت لها اخر مره تجي تبرعي
ما شاء الله. المهم خصهم غير يفهموا، حتى انا المتبرعين ديالنا خصهم يفهموا. انا واش كرهت ندي الدم ما كرهتش، ولكن ماشي على حساب الصحه ديال الاخر. انا مسؤوله امام الله على ذاك الدم اللي ندي، واخا نكون حتى عندي لو بوزوان ما نديش على حساب صحه الانسان. صراحه شنو السؤال ديال الدم من يكون بنان فيه الكونسير كيكون عنده واحد النقصان بزاف، يعني في لي بلاكيت وفي البلازما في لي لا غلوبيلار. مسيني كيفاش سرطان سرطان واه سرطان واه واش كاين يعني من نزيدوا له الدم نزيدوا له يعني كلشي لي بلاكيت ولي غلوبيلار، واش لا كتزاد له يعني غير لا شوف واحد الحاجه؟ دابا كاين جوج انواع السرطانات كبار. كاين سرطان ديال كاع الاعضاء ديال الجسم، حتى سرطان الكبد ولا سرطان الرئه ولا سرطان العظام ولا سرطان كاين سرطانات الاخرين في ليفوليسيون ديال لا مالادي يقدر على لونغ يحتاج الدم، يقدر يحتاج الدم، لان لا تيومور كل ما كبرت كتستهلك شويه الدم، ولكن ماشي بالحده اللي كيحتاج ليه مول سرطان الدم، لان المالوغ ديال مول سرطان الدم انه السرطان جا في الدم. فهمتوني؟ حنايا سرطان ديال الدم مثلا نعطيك اكزومبل، سرطان ديال الدم كنزيدوا ليه المواد اللي خاصينه على حسب التحاليل، لان مثلا انا عندي سرطان ديال الدم كندير واحد الحاجه سميتها لا نيميراسيون فورمول سونغين، هي اللي كتوريني شحال عنده ديال الجلوبين غوج، ديال الهيموغلوبين، شحال عنده ديال كرات البويض، وشحال عنده ديال الصفائح. مثلا سرطان الدم عندي 4000 صفيحه وهي لا نورمال 400,000 حتى 500,000، ما نقدرش نخليه بلاش، لا بدا نزيد ليه الصفائح. عنده مثلا 5 غرامات ديال الهيموغلوبين ولا نورمال 12 حتى 16، خصنا نزيد ليه مستخلص الكرات الحمر. فهمتوني كيفاش؟ يعني كنزيدوه اللي خاصو، اما الدم الكامل اللي كنحيدوه راه كيتقسم، ما بقاش الدم الكامل فكاع في العالم. دابا الكيس اللي كيتبرع به اي واحد فيكم راه دم كامل، ولكن في السونتر كنديروا اون سونتريفوج، سميتو كنفرقوا الصفائح بوحدهم، مستخلص الكرات الحمراء بوحدهم والبلازما بوحدهم. جاوبتك على السؤال؟ ان شاء الله نستافدوا لان حتى حنايا نعطيو الاسئله ما نمشيو ان شاء الله. وجدان دخلنا في واحد الموضوع اخر، سرطان الدم ما عندوش فاكسان. تو سامبلومون لان سو ني با اون مالادي فيرال، لان كاين دي كونسير كي سون كما قال هو اصل ديالهم فيروسات. مثلا سرطان عنق الرحم مثلا على اصله فيروس، دابا ولاو دابا يفاكسينا فيه بهذاك الفاكسان كونتر هذاك الفيروس اللي يقدر يدير سرطان عنق الرحم مثلا. انا كنعطي اكزومبل. سرطان الدم لا ما كاينش السرطانات الاغلبيه ما فيهمش، ولكن يديكوفر دابا دو بلوس اون بلوس بان كاين دي كونسير اللي اصلهم فيروس، وكيجتهدوا باش يلقاو لهم لي فاكسان. لا سرطان الدم ماشي فيروسي، ماشي لحد الان ما عرفتش شنو يخرج. الله اعلم، لا سيونس سي ترافاي. En ce qui concerne le cancer du sang, parce qu'il y a une relation avec l'âge. Parce que l'âge, c'est un facteur qui favorise. La preuve des enfants عندهم le cancer du sang. Là, ça n'a rien à voir avec l'âge. Ça عندهم بزاف ديال لي كوز، منهم لو ريونمون اللي يهضر عليه الأخ، منهم المواد اللي يكونوا سميتو بحال البازان بحال هادشي، لا شيميك لي برودوي شيميك. ما تقدرش تقولي شنو ولكن كاينه الفاكتور جينيتيك سا بو اكزيستي. يعني هو لو كانسير بزاف تاع لي فاكتور تقول لك ملتي فاكتوريال. يعني لي كانسير اللي عندهم كوز جينيتيك امبورطونت بحال هذه لو سيل ايغو بلاستيك عندك كروموزوم فيلادلفيا، هذوك غادي سورتو لي زانفون. ولي كانسير ان جينيرال سي لاكيميلاسيون تاع لي فاكتور، هي لو ريسك il augmente avec l'âge en général. بصح هذه اللي عندها فاكتور جينيتيك انديبوندون دو لاج، بحال السكر الانسولين نو ديبوندون. كاين اللي عنده لا سونسيبيليتي وما يقيسوش مرض السكر، لان كان عنده واحد بون كومبورتمون في الماكله وهذيك فهمت. وكاينين اللي تقاسوا في 5 سنين وكاينين اللي توصلوا ب 35 عام. يعني مثلا هذا عطانا واحد الفكره دابا كان كيتكلم. مثلا نقولوا سرطان ماشي ديال الدم، نجيب لكم ديال المعده. لقاو لي زيتود بان الاكثريه ديال سرطان المعده كيكون بزاف في اليابان،
لدرجه اليابان راه عندهم فيبروسكوبي بحال سميتو بحال غادي البلمونير ديما كيديروا فيبروسكوبي لان عندهم اون بريفالونس كبيره ديال الكونسير ديال لا بلاتي لا عندهم في سميتو التوابل اللي كيستعملوا. المهم هزو مشاو داروا انيتود على لي جابوني اللي عايشين في لي زيتازوني لقاو لا فريكونس اللي موا امبورطون يتيجيو شونجي شويه لو مود داليمونطاسيون ديالهم. مثلا هذا كاين السيجاره من سميتو من لي فاكتور الكبار ديال راه كدير لو كونسير ديال البومون، كدير لو كونسير ديال المعده، سي لان ديال زعما الاسباب الكبيره، وكدير ديال النبوله. تخيلوا ديال لا فيسي راه لدرجه واحد يجي كونسير في النبوله كتسوليه وديال الفم ما نهضرش عليه.